لا اسوي سوايه هسه مو زين. و عم عبود، ارجع لبيتك. مهدي مهدي. عم عبود، انت رجال فقير واحنا ناس على باب الله، ارجع لبيتك وسد هالموضوع. بس انا نقدر فوقاي. ابعد هذا عني مهدي، ابعد هذا عني مهدي. انا مهدي عبود، اعرف تسمي الرياجيل باسمائهم. مهدي، لا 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 لا. عم عبود، راح ترجع الخالة نسومة وشهوب الوردة بسلام لو لا؟ لا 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 لا، عيوني انت، لا، اكيد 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 ارجع. يعني انا شلون اقبل نفسي انه اختلف انا وابن اختي على 1.25 مليون؟ لا، بس انا.